بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير الأنام سيدنا محمد ابن عبد الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه والتابعين إليه بإحسان إلى يوم الدين. أبناء الطلبة، بنات الطالبات، اليوم إن شاء الله سوف نتطرق إلى الإشكالية الثانية لمادة الفلسفة بالنسبة لشعب السنة الثالثة آداب وفلسفة. الإشكالية الثانية تتمحور تحت عنوان الأخلاق بين الثوابت والمتغيرات. هذه الإشكالية تختلف بطبيعة الحال عن سابقتها، إشكالية إدراك العالم الخارجي، والتي كانت تتمحور حول 5 وحدات أو 5 دروس أو 5 مشكلات، والتي يمكن أن نذكرها في عجالة، وهي الإحساس والإدراك، اللغة والفكر، الشعور واللا شعور، الذاكرة والخيال، والعادة والإرادة. ما يلاحظ على هذه المشكلات أو دروس هذه الإشكالية أن أفعالها كلها تعتبر أفعال وصفية، يعني ديسكريبتيف، بمعنى أنها تقتصر على المعاينة والوصف فقط، بدليل أن مثلا كلمة أشعر أو كلمة أحس أو كلمة أتكلم أو كلمة أفكر أو كلمة أتذكر أو أتخيل أو حتى أتعود، إذن كلها أفعال تتمحور حول دائرة الوصف فقط. أي أننا لا نستطيع أن نقول مثلا أرى هو يندرج تحت الفعل الإحساس. لا، أرى لا هي خير ولا هي شر. أنا لا أقصد الفعل أنا لا أقصد الشيء الذي أراه، وإنما أقصد فعل الرؤية. سيلاك دوفوار هو فعل بيولوجي آلي، لا يندرج لا في الخير ولا في الشر، لا يستحسن ولا يستقبح. إذن من هذا نفهم على أن الأفعال الأولى التي تتمحور حولها الإشكالية الأولى كما ذكرت أفعال on ne peut pas dire que c'est des actes normatifs. مثلا أسمع لا هي خير ولا هي شر. أسمع هو فعل آلي، فعل بيولوجي يوصف فقط. بينما على نقيض من هذا نجد أن في الأفعال الإشكالية الثانية، واللي هي إشكالية الأخلاق، نستشف بعض المقارنة في بداية الأمر عندما نقول أخلاق، والتي هي مجموعة من المبادئ والأسس والقواعد التي من خلالها نوجه سلوكاتنا، أو من خلالها يقوم عليه السلوك الإنساني. إذن هذه الأخلاق ما يرى وما يلاحظ على أفعالها أنها أفعال معيارية، أفعال تستطيع أن تعاير، بمعنى تستطيع أن تستحسن وتستنكر، بمعنى أنها تندرج في دائرة الخير ودائرة الشر. فمثلا عندما أقول أنا عادل يقابلني أنا ظالم. عندما نقول كريم يقابله البخيل. وبصفة عامة عندما نقول خير يقابله شر. هذه كملاحظة أولية يمكن أن نلحظها من أول تطرقنا إلى إشكالية الأخلاق. الآن quand on parle de l'éthique، عندما نتكلم عن الأخلاق ماذا نقصد بالأخلاق؟
الأخلاق في هذه الحالة لا يمكن أن تقرأ كما هو عام على أنها مجموعة الفضائل أو على أنها خير، وإنما تلك الأفعال ما يكون خير أو شر تلك الأفعال. لكن الأخلاق نلاحظ أن أي إنسان أو أي فرد يريد أن يقوم بفعل ما، ولنفرض مثلا أنه تكرم، هذا الفعل الذي صدر منه والذي هو فعل الكرم أكيد مؤكد أنه استمد من مبدئه، لأنه لا يجب أن يتناقض الفعل مع مبدئه. إذن ما دام هذا الفعل استمد من مبدئه، فمثلا البخيل يستمد فعل البخل من مبدئه، الكريم يستمد فعل الكرم من مبدئه. وما نقوله عن البخيل والكريم نقوله عن كل الأفعال التي تندرج تحت الخير والشر. إذن هذه المبادئ التي نستمد منها أفعالنا وسلوكاتنا، هذه الأفعال هي التي تنعت على أنها أخلاق. إذن وبالتالي تصبح الأخلاق هي مجموعة المبادئ والأسس أو القواعد التي من خلالها أو التي وفقها يجري السلوك الإنساني، بالمعنى أن الفعل يخضع لقاعدة، بمعنى أننا لا يمكن أن نقوم بفعل من غير مبدأ. إذن لهذا كانت الأخلاق كمبادئ وكأسس وقواعد قد ترى على أنها خير وقد ترى على أنها شر. ومرجعيتنا قوله تعالى: إنك لعلى خلق عظيم، دلالة على أن هناك الخلق الغير العظيم. إذن من هذه الإطلالة on peut dire que l'éthique c'est l'ensemble des règles et des lois et des principes qui dirigent nos actes. أي الأخلاق هي مجموعة المبادئ والأسس والقواعد التي يمشي أو التي يكون وفقها السلوك. هذا بالنسبة لتعريف الأخلاق. الآن سنرى أهم العناصر الأساسية أو العناوين الأساسية في درس الأخلاق، والتي من خلالها يمكن أن نستنتج المقالات الفلسفية التي يمكن أن تطالبون بها في البكالوريا إن شاء الله. من خلال درس الأخلاق يمكننا أن نبدأ بالمقالة الأولى، وهي المقالة الكلية، والتي من خلالها يمكن أن نستنتج مقالات جزئية. المقالة الأولى تتمحور حول: هل الأخلاق نسبية أم مطلقة؟ هناك من يتساءل: ما معنى النسبي وما معنى المطلق؟ قد أتلقى إجابات عندما نقول ما معنى المطلق وما معنى النسبي. كثيرا ما نتناول في القسم أسأل وأقول: ماذا نقصد بالنسبي؟ أتلقى الإجابات على أنها النسبي هو المتغير. مفهوم المتغير أو معنى المتغير هي صفة للنسبي، وليس النسبي هو المتغير. ما يوصف به الشيء النسبي هو التغير، لأن النسبي نسبي
والمتغير متغير، لابد أن نضع المفهوم في موضعه، بدليل إذا ما أسقطنا المفهوم أو الحد نسبي في اللغة الفرنسية سوف نجده سي relative، بينما المتغير سي variant. إذن لابد أن نقف عن ضبط المفاهيم. إذن المتغير هو ما يوصف به النسبي، وبالمقابل المطلق ليس هو الكامل وليس هو الثابت. الثابت والمطلق صفات تندرج في المطلق. إذن هناك سؤال: ما معنى النسبي وما معنى المطلق؟ المطلق وهو الشيء القائم بحد ذاته الذي لا يعتمد على شيء في وجوده، ومن صفاته الثابت الكامل. بينما النسبي هو ما يكون وجوده متوقف على غيره، ومن صفاته التغير وما شابه كل صفة تندرج فيما هو نسبي. إذن حتى نضبط المفهوم لا بد من معرفة هذه الشبكة المفهوماتية أو نبدد هذه المفاهيم كي يتسنى لنا فهم الدرس إن شاء الله. إذن أعود وأقول: هناك مقالة عنوانها أو مفهومها أو تتمحور حول الأخلاق بين الثوابت والمتغيرات، بما فيها الأخلاق نسبية ومطلقة. السؤال يمكن أن نجزئه أو نحلله إلى أطروحتين. من الناحية الشكلية يجب على الطالب وعلى الطالبة أن لا ينكب مباشرة على السؤال بذاتيته. عليك أن لا تؤول، عليك أن تقرأ النص السؤال كما هو، ثم تحاول إبقاء المعنى الجدلي في الجانب الشكلي، وهنا يكمن سر عدم خروج الطالب عن الموضوع. إذن عندما نقول هل الأخلاق نسبية أم مطلقة، جانبها الشكلي الأخلاق نسبية والأخلاق مطلقة، أو الأخلاق مطلقة والأخلاق نسبية. نتحدث الآن عن المطلق. الأخلاق المطلقة يمثلها فلاسفة العقل وفلاسفة الدين، بدليل أن هناك نظريتين رائدتين في الأخلاق المطلقية، وهي النظرية العقلية، بمعنى أن إذا رأينا للأخلاق من المنظور العقلي فإننا نجدها مطلقة. أنا الآن أتحدث عن تفكيك السؤال وطرح الأطروحتين شكلا، ثم نضفي عليه الجانب المعرفي الذي لدينا. إذن أقول النظرية العقلية تمثل المطلق زائد النظرية الدينية، وهنا نقتصر على الشريعة الإسلامية، لأن عندما أقول الأساس الديني قد تتداخل وتدخل نظريات دينية أخرى كالمسيحية والكاثوليكية والبروتستانتية إكسترا.
لكن الآن ما دام المنهاج هو منهاج النظرية أو الأساس الإسلامي أو الأساس الديني الإسلامي، سوف نكتفي بما نص عليه المنهج أو نص عليه المنهج. هذا بالنسبة للمطلق. عندما نتحدث عن النسبي، نظريتين: الأولى تقول أن الأخلاق نسبية، كون أنها تحقق لنا اللذة. إذن الأخلاق، النظرية الأولى في الأخلاق النسبية هي نظرية اللذة أو المنفعة في في العصر الحديث. ويليها النظرية الاجتماعية، بمعنى أن كل ما يحقق للذة والمنفعة فهو أخلاق، وكل ما تعارفت عليه الجماعة فهو أخلاق. هذا من الناحية الشكلية. إذن في الحصة القادمة إن شاء الله سوف نتطرق إلى حل هذه المقالة بالتفصيل المفصل. والسلام عليكم.